السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عبد الإله المراحي، قناة مات أفيك المراحي لشرح دروس رياضيات لجميع المستويات. درس اليوم هو كيفية إزالة الأشكال الغير المحددة عند تحديد النهايات. دابا غادي نوريكم هاد الدالات هما باش نقوموا بتخريجهم. هما كاين الأولى، الثانية، الثالثة، الرابعة، الخامسة، السادسة، السابعة. هاد الدالات راه فيهم جميع الأنواع ديال الأشكال المحددة، وغادي نبينو كيفاش نتفاداهم. دابا غادي نوريكم الأشكال الغير المحددة. الأشكال الغير المحددة اللي نقدروا نصيبوها في التمارين. ناخذ مثلا واحد الدالة f de x تساوي ax plus b sur cx plus d. supposons هاد ال f appartenant à r تيقول لك حدد لي الليميت عندما x يؤول إلى زائد إلى ناقص لا نهاية ولا إلى واحد العدد a. دابا بعد تيقول لك اكس يؤول الى زائد لا نهايه، زعما اكس تيمشي لجهه لا نهايه، زعما اكس تيكبر، ولا اكس تينقص حدا ناقص لا نهايه، ولا اكس تيدوز عند واحد تيقرب لواحد العدد ا. دابا بعد تنبداو نعقدو في بليس لانفيني ولا موان لانفيني ولا ا. نقدروا نطيحوا هنا في بالتنعقدوا نقدروا نصيبوا زيرو على زيرو. هذا الشكل غير محدد. نقدروا نصيبوا لانفيني على لانفيني، هذا هو الشكل غير محدد. نقدروا نصيبوا لانفيني في صفر، هذا الشكل غير محدد. نقدروا نصيبوا زائد لا نهاية، زائد ناقص لا نهاية، ولا ناقص لا نهاية زائد ناقص لا نهاية. هذو هما شكل غير محدد. دابا غادي نشوفوا الطرق كيفاش نتحولوا من شكل غير محدد الى شكل محدد باش يمكن لنا نحسبوا الليميت. غادي نشوفوا المثال الاول. f de x تساوي x أس 2 ناقص 4 على x زائد 2 عندما x يؤول إلى ناقص 2. باش نديرو الليميت دو f de x عندما x يؤول إلى ناقص 2 تساوي الليميت ديال x 2 ناقص 4 سير x زائد 2 عندما x يؤول إلى ناقص 2. دابا بعد نديرو هنا ناقص 2 تنعقدو هنايا تجينا x x اس 2 هي ناقص 2 في ناقص 2 هي 4، ناقص 4 هي 0 على ناقص 2 زائد 2 هي 0. هذا شكل غير محدد. اش غادي نديرو دابا؟ الليميت ديال x أس 2 ناقص 4 على x زائد 2 عندما x يؤول إلى ناقص 2 تساوي، عندنا x أس 2 ناقص 4 هي على شكل x أس 2 ناقص 2 أس 2. هذه متطابقة هامة الرقم 3 التي تكتب على الشكل a au carré moins b au carré égale à a plus b فاكتور دو a moins b. هذه هي x ناقص 2 في x زائد 2. دابا تساوي الليميت ديال x ناقص 2 في x زائد 2 على x زائد 2
عندما إكس يؤول إلى ناقص 2. دابا هنا تيمكن لينا نسامبليفيو بار إكس بليس 2، نختازلو ب إكس زائد 2. إكس زائد 2 تلقى لنا تساوي الليميت ديال إكس ناقص 2 عندما إكس يؤول إلى ناقص 2. هنا دابا تنعوضو ديراكتومون إيكالا موان 4، لحقاش ناقص 2 وناقص 2 هي ناقص 4. دونك دزنا هنايا من شكل باش ندوزو من شكل محدد شكل غير محدد الشكل محدد. درنا طريقة التعميل زائد الاختزال. نشوفوا المثل الثاني. عندنا دوزيامون اف دو اكس تساوي اكس أس 2 ناقص 3 اكس زائد 2 على اكس ناقص 1 عندما اكس يؤول إلى 1. دابا باغي نديرو الليميت ديال اف دو اكس عندما اكس يؤول إلى 1 تساوي الليميت ديال اكس أس 2 ناقص 3 اكس زائد 2 على اكس ناقص 1 عندما اكس يؤول إلى 1 تساوي. دابا بالتعويض المباشر تيعود لينا هنا 1 إكس كاري هي 1 أس 2 هي 1 زائد 2 هي 3 ناقص 3 هي 0 على 1 ناقص 1 هي 0. دونك عندنا شكل غير محدد. اش غنديرو؟ غادي نعملو هاد نعملو البسط. دابا نديرو تعميل ديال البسط ديال اكس أس 2 ناقص 3 اكس زائد 2 نعملوها. نديرو الطريقة ديال باش نعملو نديرو دلتا تساوي بي او كاري موان 4 ا سي افيك ا تساوي 1 بي تساوي موان 3 اي سي تساوي 2. دونك دلتا تساوي بي او كاري هي موان 3 او كاري هي 9 موان 4 qui multiplie A fois C égale 2 est égal 9 moins 8 égale 1. شفنا في فيديوهات سابقة أن عندما تكون دلتا سيبيريور زيرو كاينين جوج الحلول إكس 1 تساوي موان بي موان راسين دو دلتا سير دوزا و إكس 2 est égal à موان بي بليس راسين دو دلتا سير دوزا. إذن ديال إكس تساوي موان بي هو 3 موان راسين دو دلتا هو 1 سير 2 فوا 1 و A est égal à 1 égal à 2 sur 2 est égal à 1 x2 est égal moins b plus racine de delta sur 2a est égal à 4 sur 2 est égal à 2. Donc x au carré moins 3x plus 2 est égal x moins 2 facteur de x à moins 2. دائما تنفيريفي واش هي ولا لا. عندك x في x ديال x كاري موان 2x موان x ايكال موان 3x ها هي. عندك موان زه في موان 2 ايكال بليس 2 ها هي. دونك صحيحه. دونك تتعود لينا ليميت ديال x او كاري ناقص 3x زائد 2 على x ناقص 1 عندما x يؤول إلى 1 تساوي الليميت. هذه كاع تنعوضوها بالتعميل ديالها x ناقص 1 في x ناقص 2 على x ناقص 1 عندما x يؤول إلى 1 تساوي الليميت. دابا يمكن لنا نختازلو ب x ناقص 1 x ناقص 1 تبقى لنا x ناقص 2
عندما إكس يؤول إلى لقينا إكس ناقص 2. عندما إكس يؤول إلى 1 اللي هي تنعوضو بواحد هنايا تتعود لنا 1 ناقص 2 هي ناقص 1. دونك ليميت ديال إكس أو كاري موان 3 إكس بلس 2 سير إكس موان زد عندما إكس يؤول إلى 1 تساوي ناقص 1. نشوفو دابا دزنا باش ندوزو تاني من شكل غير محدد إلى شكل محدد. دزنا من طريقة التعميل كذلك زائد الاختزال. نشوفو المثال الثالث. عندنا اف دو اكس تساوي اكس 3 ناقص 1 على اكس ناقص 1 عندما اكس يؤول إلى 1. عندنا ليميت دو اف دو اكس عندما اكس يؤول إلى 1 تساوي الليميت ديال اكس 3 موان زان سير اكس موان زان عندما اكس يؤول إلى 1. دابا بالتعويض المباشر تتعود لنا 1 أس 3 هي 1 ناقص 1 ناقص 1 هي 0 على 1 ناقص 1 هي 0. هي تولي عندنا شكل غير محدد. دابا غادي نحاولوا نتخلصوا من هذا الشكل غير المحدد بطريقة القسمة الأقليدية. القسمة الأقليدية باش نعملوا البسط ونسامبليفيو ثاني ونختزلو. عندنا راه شفنا في فيديوهات سابقة أن هذه إكس ناقص 1 بالقسمة الأقليدية غادي نعودوها إن شاء الله. ناقص 1 قسمة ديال إكس ناقص 1. عندنا إكس 3 ديفيزي بار إكس هي إكس أس 2. هنا موان إكس أس 2 هذه في هذه هي إكس أس 3. هنا تنقصو تتعود لنا هنا 0. هنا تتعود لنا إكس كاري موان زد. عندك إكس كاري هنايا تتعود لنا زائد إكس تتعود لنا ناقص إكس زائد إكس أس 2 تنقصو تتعود لنا هنايا إكس ناقص 1. إكس ناقص 1 قسم على إكس ناقص 1 هي زائد 1. دونك الليميت ديال إكس 3 ناقص 1 على إكس ناقص 1 عندما إكس يؤول إلى 1 تساوي الليميت هذه تنعوضوها بالخارج ديالها. تتعود لنا هنا تتعود لنا إكس موان 3 إكس بويسونس 3 موان زد إتيغال هذه في هذه تيغال إكس موان زد في إكس كاري بلس إكس بلس 1. هي تتعود لنا إكس موان زد في إكس أس 2 زائد إكس زائد 1 على إكس ناقص 1 عندما إكس يؤول إلى 1. نختازو ثاني بار إكس موان زد تتبقى لنا الليميت ديال إكس أس 2 زائد إكس زائد 1 عندما إكس يؤول إلى 1. عندما إكس يؤول إلى 1 دابا التعويض نعاودو ديريكتومون تتعود لنا 1 زائد 1 زائد 1. 1 زائد 1 زائد هذا 1 هي الليميت دابا الليميت ديال إكس 3 موان زد سير إكس موان زد عندما إكس يؤول إلى 1 هو 3. دابا باش ندوزو من شكل غير محدد لشكل محدد استعملنا طريقة القسمة الأقليدية. دابا نشوفو المثال الرابع. اف دو إكس تساوي 4 إكس أو كاري موان 5 إكس موان 6 على إكس أو كاري موان إكس موان 2.
عندما إكس يؤول هنايا إلى 2 إكس. دابا بالتعويض المباشر تنشوفو 4 فوا 2 au carré égale 4, c'est-à-dire 4 fois 4 égale 6. 6. عندنا 5 fois 2 عندنا moins 5 fois 2 égale moins 10. moins 6 هي moins 6. عندنا plus 6 plus 6 moins 6. هنا 2 puissance 2 égale 4. 4 moins 4 تعود لنا 4 moins 4. هنايا تساوي 0 على 0. هذا الشكل الثاني غير محدد. اش غنديرو دابا؟ غادي ثاني نعملو البسط ونعملو المقام. دابا 4 إكس أو كاري موان 5 إكس موان 6 بدلتا تساوي بي au carré moins 4 à C avec A تساوي تساوي 4. B تساوي moins 5. C égale à moins 6. Donc delta تساوي B au carré égale 6. B au carré égale égale 25 égale moins 5 au carré, c'est-à-dire 25 moins 4A. C il y a moins 6 est égal à 25 plus 6 fois 6 est égal à 25 plus 36 تساوي 6 plus 5 égale 11 10 12. Donc delta تساوي 121. avec l'équation de delta تساوي 11. donc عندنا x عندنا delta supérieur à 0. donc deux solutions. عندنا x1 تساوي moins b moins racine de delta sur 2a est égal moins b هي 5 moins racine de delta هي 11 sur 2 fois a fois 4 est égal moins 6 sur 8 égale moins 3 quart. x2 تساوي moins b plus racine de delta sur 2 fois 4 est égal à 6 sur 8 égale 2. Donc 4x au carré moins 5x moins 6 égale 4 facteurs de 4 facteurs ديال x ناقص x1 هي بليس 3 sur 4 في x moins 2. هذه نعملو المقام الثاني x au carré moins x moins 2 بنفس الطريقة دلتا تساوي b au carré moins 4 ac avec a égale à 1 b est égal à moins 1 c égale à moins 2. donc delta تساوي b au carré b au carré هي 1 moins 4 a c moins 2 est égal à 1 plus 8 est égal à 9. racine de delta تساوي 3. donc x1 تساوي moins b moins هي 1 moins racine de delta sur 2a avec h égale 1 est égal à moins 2 sur 2 est égal à moins 1. x2
est égal دوزو إكس دو داك إكس دو هنا ورقة أخرى ثاني نعطيك قلنا إكس تساوي موان زي إكس دو est égal moins b plus racine de delta sur 2z est égal moins b moins égale 1 plus racine de delta 3 sur 2 est égal 4 sur 2 égale 2. Donc x au carré moins x moins 2 est égal à x moins x1 moins x1 de plus 1 facteur de x moins x2 égale 2. دابا تنفيريفي هادي واش صحيحة تاني ولا لا. عندك x في x هي x au carré moins 2x plus x هي moins x و moins plus 1 في moins 2 égale moins 2 هكذا. دونك جيست غادي دابا عندنا الليميت ديال 4 x au carré moins 5x moins 6 على x au carré moins x moins 2 عندما x يؤول إلى 2 إيكال الليميت. هادي نعوضو بالتعميل ديالها هو 4 فاكتور ديال x بليس 3 كار فاكتور ديال x موان 2 سير هادي قلت لك نعوضو بالتعميل ديالها اللي هو x بليس 1 فاكتور دو x موان 2 عندما x يؤول إلى 2. دابا يمكن لينا نسامبليفي بار x موان 2 x موان 2 غادا تبقى لنا الليميت ديال 4 فاكتور دو x بليس 3 سير 4 سير x بليس 1 عندما x يؤول إلى 2. دابا تنعوضو تتعود لينا هنا 2 هي 4 فوا 2 8 بليس 3 11 تتعود لينا 11 سير 4 تتعود لينا 11 سير 4 سير x بليس 1 x بليس 1 هي 1 هي 2 بليس 1 هنايا هاد 4 هادي هي تتعود لينا تنسامبليفي بار 4 تتعود لينا 11 سير 3. هذا هو الليميت ديال x 4x au carré moins 5x moins 6 sur x au carré moins x moins 2 x يؤول إلى 2 est égal à 11 sur 3. دابا باش ندوزو من شكل غير محدد تاني لشكل محدد درنا القسمة درنا التعميل للبسط والمقام. نشوفو المثال الخامس عندنا f دو x إيكال الراسين ديال 3 x أس 2 ناقص x زائد 1 ناقص 1 زائد 1 ناقص 3 x عندما x يؤول إلى زائد لا نهاية المر. دابا في التعويض المباشر تنشوفو أن هذه الطنفيغ بليس لانفيني هذه الطنفيغ موان لانفيني. عندنا بليس لانفيني و بليس موان لانفيني هو شكل غير محدد. دابا غادي نخرجو باش نتفاداو هذا الشكل غير محدد غادي نخرجو x عامل مشترك غادي تعود لينا الليميت ديال الراسين ديال x او كاري عامل مشترك ديال 3 ناقص x على x او كاري
زائد واحد على إكس أوكاري ناقص 3 إكس عندما إكس يؤول إلى بليس لانفيني. دابا عندنا إكس غادي نخرجوها برا، غادي تخرج هنايا، غادي تخرج لنا أون فالور أبسولي. الليميت ديال القيمة المطلقة ديال إكس ديال في 3 ناقص إكس على إكس كواري هي واحد على إكس زائد واحد على إكس أس 2 ناقص 3 إكس عندما إكس يؤول إلى زائد لا نهاية. دابا عندنا القيمة المطلقة ديال إكس وعندنا إكس طون فيغ بليس لانفيني. عندنا الفالور أبسولي دو إكس إيتيغال à x si x supérieur à 0 وعندنا الفالور أبسولي دو إكس إيتيغال à moins x si x est inférieur à 0. حنا في هذه الحالة عندنا x طون فيغ بليس لانفيني، دونك القيمة المطلقة ديال x هي x. اش غادي يعود عندنا هنا؟ غادي تحيد القيمة المطلقة، غادي تعود لنا ليميت ديال x في 3 ناقص واحد على إكس زائد واحد على إكس أوكاري ناقص 3 إكس طون فيغ بليس لانفيني. دابا غادي نديرو إكس عامل لهادي على 3 على كلشي. دابا إكس نديرو ليميت فاكتور إيتيغال إكس فاكتور دو racine de 3 moins 1 sur x plus 1 sur x au carré moins 3 عندما x يؤول إلى زائد لا نهاية. دابا غادي نديرو هاد الإكس ها هو. دابا عندنا إكس يؤول إلى زائد لا نهاية، غادي نعوضو تساوي هادي هي كون إكس طون فيغ بليس لانفيني، هادي طون فيغ زيرو، هادي طون فيغ زيرو، غادي يبقى لنا إكس غادي تساوي ليميت ديال إكس عامل مشترك ديال 3 عامل مشترك ديال راسين دو 3 أموان 3 عندما إكس يؤول إلى زائد لا نهاية. دابا عندنا الراسين دو 3 أموان 3 غادا تعطينا عدد سالي، لحقاش 3 كبر من الجذر ديال 3. عندنا 3 عندنا الجذر ديال 3 صغار من 3 هي جذر 3 ناقص 3 هي غادي تكون صغر من 0، غادي تكون عدد سالي، وعدد سالي في إكس هو موان إكس في بليس لانفيني غادا تعطينا ناقص لا نهاية تساوي ناقص لا نهاية. دونك الليميت ديال راسين دو 3 إكس أو كاري موان إكس بليس 1 عندما إكس يؤول إلى بليس لانفيني موان 3 إكس إيكال موان لانفيني. نشوفو المثال رقم 6. اف دو إكس تساوي الراسين ديال 9 إكس أو كاري موان إكس بليس 1 موان 3 إكس عندما إكس يؤول تاني إلى زائد لا نهاية. دابا غادي نشوفو هاديك في هاد الطريقة اللي خرجنا إكس عامل مشترك خارج الراسين خارج الجذر غادا تعطينا الجذر ديال 9 ناقص 3 هو 3 ناقص 3 هي 0 مضروبة في إكس هي تتعود لنا زائد لا نهاية، تنتوصلو إلى زائد لا نهاية في 0، وهذا الشكل غير محدد. غادي نديرو دابا باش ندوزو للشكل محدد غادي نديرو طريقة ديال المرافق.
طريقة المرافق. غادي نديرو الليميت ديال عندما إكس يؤول إلى زائد لا نهاية ديال 9 x au carré moins x plus 1 moins 3. غادي نضربو في المرافق ديالها. الراسين ديال 9 x au carré moins x plus 1 plus 3. وبما أن ضربنا في مرافق اللي هو زائد غادي نقسمو عليه باش النتيجة متطيرش. نقسمو عليه هو 9 x au carré moins x plus 1 plus 3. هنا تنلاحظوا بأن الراسين ديال 9 x au carré moins x plus 1 هاكم معوضين هنا، وعندنا موان 3 هو بليس 3. نعاود ثاني هنا موان 3 وهنا بليس 3. هي عندنا فورم ديال A موان B فاكتور دو A بليس B. عندنا سو فورم ديال A ناقص B على A بليس B افيك A تساوي الراسين ديال 9 x au carré moins x plus 1 و B تساوي الراسين ديال B تساوي 3x. دونك عندنا A moins B فاكتور دو A plus B est égal à A au carré moins B au carré. غادي تعود لينا هادي A au carré تعود لينا A au carré moins B au carré. هي الليميت ديال 9 x au carré اللي تتعود لينا 9 x moins x plus 1 au carré moins 3 x le tout au carré c'est racine ديال 9 x au carré moins x plus 1 plus 3 x 3x. عندما x يؤول إلى بليس لانفيني. عندنا الراسين ديال A au carré هو A. غادي تعود لينا هنايا غادي تعود لينا هو الليميت ديال 9 x au carré moins x plus 1 moins 9 x au carré. السير الراسين ديال 9 x au carré moins x plus 1 عندما x يؤول إلى زائد لا نهاية بليس 3x. عندنا هادشي مع هادي غادي تعود لينا هو الليميت ديال 1 moins x السير الراسين ديال 9 x moins x plus 1 plus 3x عندما x يؤول إلى زائد لا نهاية. نشوفو تاني نعوضو هنا بليس لانفيني. هنا تتعود لي هاد الفوقاني تيطون فير بليس لانفيني. هذا هنا تيطون فير موان لانفيني لحقاش كاين هنا موان، وهنايا هاد الشي كامل تيطون لينا فير بليس لانفيني. وعندنا بليس لانفيني على عندنا موان لانفيني بليس لانفيني هو الشكل غير محدد. دونك اش غنديرو تاني غنديرو اكس قلنا هاد المقام كيطون فير بليس لانفيني اكس او كاري. عندنا موان لانفيني على بليس لانفيني شكل غير محدد. غادي نديرو تاني نعملو باكس هنايا. غادي تعود لينا الليميت ديال اكس في 1 على اكس. باش نديرو اكس تنخرجو اكس عامل مشترك هنايا تتعود لينا
تعود لنا إكس واحد على إكس ناقص واحد، ناقص واحد على إكس عندما إكس يؤول إلى زائد لا نهاية. في المقام كذلك نديرو إكس وكاري عامل مشترك اللي تخرج لنا من الراسين تخرج بالقيمة المطلقة ديالو، وعندنا هنايا عندنا هنا راسين دو إكس هو زائد إكس لحقاش إكس طونفير بليس لانفيني، غادي تعود لنا إكس عامل ديال بنفس الطريقة الأولى، غادي تعود لنا ناف ناقص واحد على إكس زائد واحد زائد واحد على إكس أس اثنان زائد ثلاثة بنفس الطريقة الأولى بحال نيشان تساوي. غادي يمكن لينا نسامبليفي هنا بار إكس وغادي نعوضو في بليس لانفيني، غادي هادي طونفير زيرو، هادي طونفير زيرو، هادي طونفير زيرو، غادي يبقى لينا الفوق ناقص واحد، غادي يبقى لنا في البسط ناقص واحد، وفي المقام غادي تعود لينا تيبقى لنا الراسين ديال ناف بليس تروا هو موان مزاه الراسين دو تروا هو تروا بليس تروا هي سيس. دونك ليميت ديال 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 ديالاش ديال الراسين ديال ناف إكس au carré plus moins x plus 1 plus 1 moins 3x عندما x يؤول إلى plus l'infini هو moins 1 sur 6. limite de f de x عندما x يؤول إلى زائد لا نهاية ديال هاد لا فونكسيون إيكال moins 1 sixième. نشوفو المثل الأخير رقم 7 f de x est égal الراسين ديال x بليس 3 هو الراسين دو 3 عندما x ثاني يؤول إلى زائد لا نهاية. تنشوفو دابا هنا x بليس 3 موان x موان الراسين دو x عندما x يؤول إلى زائد لا نهاية. تنعوضو دابا هادي طونفير بليس لانفيني، هادي طونفير افيك هادي كاملة طونفير موان لانفيني، و بليس لانفيني بليس موان لانفيني هو بالشكل غير محدد. غادي باش ندوز للشكل محدد غادي نديرو طريقة المرافق. دونك تعود لينا الليميت ديال الراسين ديال إكس بليس 3 موان الراسين ديال إكس في الراسين ديال إكس بليس 3 بليس الراسين دو إكس على نقسمو عليه باش متلقاش النتيجة إكس بليس 3 بليس الراسين ديال إكس عندما إكس يؤول إلى بليس لانفيني. غادي تعود لنا أ موان بي فاكتور دو أ بليس بي يا أ أو كاري موان بي أو كاري. تعود لنا ليميت ديال الراسين ديال إكس بليس 3 أو كاري موان الراسين ديال إكس أو كاري سي الراسين ديال إكس بليس 3 بليس الراسين ديال إكس عندما إكس يؤول إلى زائد لا نهاية. الراسين ديال إكس بليس 3 أو كاري هو الليميت ديال إكس بليس 3 موان إكس سير الراسين ديال إكس بليس 3 بليس الراسين ديال إكس عندما إكس يؤول إلى بليس لانفيني. إكس مشات مع إكس تبقى لنا تساوي. تنعوضو هنا هذا الطونفير بليس لانفيني، هذا الطونفير بليس لانفيني هي تعود لنا 3 سير لانفيني سير بليس لانفيني إيكال زيرو. دونك الليميت ديال الراسين ديال إكس بليس 3 موان الراسين ديال إكس عندما إكس يؤول إلى
زائد لا نهاية هو صفر. تلاحظوا باش ندوزو من شكل محدد إلى شكل غير محدد، باش ندوزو من شكل غير محدد إلى شكل محدد، باش ندوزو من شكل غير محدد إلى شكل محدد، كنعتمدو على طريقة التعميد زائد الاختزال أو طريقة ديال القسمة الإقليدية، ولا طريقة المرافق. وفي الأخير نتمنى أن تكونوا قد استفدتم من هذا الفيديو، ونطلب منكم الضغط على زر الاشتراك واللايك، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.